عندنا هنا كبده يا ولاد اهي، جبناها شرايح اهي. هنعمل كبده بالرده وهنعمل كبده اللي هي العاديه اللي هي الاسكندراني دي. اول حاجه هنعمل ايه؟ هنجيب شويه خل، حبه حلوين كده، وهنجيب الكبده بتاعتنا ده كده اهو، نحطها في قلب الخل كده، زي ما يكون بنشيل منها ايه اي ميكروبات كده، عشان انتوا عارفين ان انا ايه بقرف شويه. طبعا الكبده ما بتتغسلش، فاحنا نحطها في خل كده اهو كده. نحطها كده ايه مع برضو شويه ليمون، عصره ليمون كده. نجيب كده ليمون ايه ونعصره برضو زي ما نكون بنعقم ايه الكبده. نسيبها بس ايه ربع ساعه، بعد كده نتبلها. هنسيبها في قلب التتبيله ده كده اهو، في قلب الخل والليمون دقيقتين بس، دقيقتين 3 كده بس اهو. بعد ما سيبناها 5 دقايق كده يا ولاد، هنشيلها بقى ايه من قلب الخل والليمون في طبق نضيف كده اهو كده. ايه هنكب ده، نجيب الكبده بقى دي ونقطعها شرايح كده اهو كده كده اهو. ممكن تجيبها شرايح من عند الجزار، وممكن انت تعملها في البيت عادي كده اهو. نعملها قطعناها شرايح يا ولاد اهي كمان اهي اهي. مش عارفه دي نص كيلو ازاي دي، مش عارفه الراجل غشنا ولا ايه. انا سبت الاتنين دول كده من غير تقطيع عشان ايه هعملها برده اهي. اتنين كده شريحتين كده ايه برده. هنحط برده شويه خل كده خلاص. وهنجيب توم اهو، توم يا ولاد اهو. بسم الله. وهنجيب بقى ايه الشطه اللي احنا مفرزينها كده، هنحطها برده هنا كده واحده كده خلاص. وهنحط شويه فلفل اسود اهو، وشويه ملح ماشي، وعصره ليمونه كمان. وهنقلب كل ده بقى وهنسيبه نص ساعه. بس كده هنقلبه كده في التتبيله الجميله دي. نحطه ايه نص ساعه بس. بعد نص ساعه هوريها لكم. هنا بعد يا ولاد نص ساعه انا نسيت في التتبيله احط كمون ماشي، فهحط كمون هنا عادي مش مشكله. بعد كده بقى ايه الشريحتين اللي انا ايه سبتهم عشان اعملهم بالرده، هنجيب ايه هنتبل الرده بتاعتنا برده اهو، شويه ملح وشويه ايه كمون وخلاص. بس عايزه تحط توم بودره وبصل بودره انت عايزاه خلاص. هنجيب الشريحتين كده اهو. بصوا يا ولاد، بصوا الحلاوه، تعملها كده اهو كده كده. نجيب الشريحه التانيه برضه كده
يلا بقى بينا على النار. اول حاجه بقى هنحط زيت في قلب الطاسه كده، شويه زيت حلوين كده مع معلقه سمنه. سخنت يا ولاد، هنجيب بقى الكبده بتاعتنا اللي لقيت متبله كده. يا سلام كده يا ولاد. بقى بعد ايه ما اخدت اللون ده كده، هنجيب بقى الفلافله بتاعتنا الوان كده، ناخد حبه كده جزء منهم كده كفايه قوي اهو. خلاص. في ناس بتحط بصل وفي ناس ما بتحطش، انا بحط بصراحه بيبقى حلو قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. كفايه كده، هنغطي بقى وهوريكم لما تخلص بقى، هوريكم احلى كبده. هنقلي بقى ايه يا ولاد الكبده اللي برده. ماشي، نجيب زيت كده في الحله كده اهو، ونحط كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. منكترش، نخلص كده ايه. ده خلص يا ولاد اهو، بصوا الجمال. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. شوفوا شايفين الحلاوه. عملنا كده ايه قرن شطه في احمر حار. بصوا الجمال يا ولاد. بصوا دي بقى الكبده ايه اللي هي الاسكندراني اهو، وبنحمر بطاطس وحاجه تسحه كده يا ولاد. بقى ايه الغدا بتاعنا خلص. عندنا كبده اسكندراني وعملنا قته، وجبنا عملنا برضو كبده اللي هي بالرده، وعملنا طحينه، وعملنا ايه اسمها اللي هناك دي اسمها ايه, اسمها كول سلو. ماشي، وعيش بلدي بقى. تعالوا اوريكم بقى ايه الحلاوه. بص بقى حمزي اللزوزي. انتي بقى تجيبي العيش البلدي بتاعنا كده. بصي يا سيارة، نجيب بقى ايه هنا يا سيارة. لا والسلك. مفيش، هي مش. بصي يا حمزه، بصي يا حمزه الحلاوه. بسم الله. ماشي ماشي في الطريق. ماشي. السلام. تعالوا شوفوا الحلاوه. صباح بص بقى، دي الكبده اهي، الكبده الاسكندراني، ودي الكبده اللي برده. شوفوا جميله ازاي اهي. وعملنا قته وكول سلو وطحينه، وده الغدا بتاعنا. ايه رايكم يا ولاد؟ يا حمزه ايه رايك؟ عشان يلا يا حمزه عشان تتغدى بقى. ليه؟ ده اكل جميل. ده بص يا حمزه، بص ده كبده يا حمزه. مش عايزه اقولك كبده اسكندراني اهي، وكبده برده، مش وحاجه جميله. مش عايز. طب بذمتك ايه رايك؟ حلو. وحش. شكرا. انت اصلا حاجه بتعجبك؟ وفي حاجه بتعجبك اصلا؟ انا عامله العاده دي عشان ده جميل.